أثر الرياجيل تفرق بالمدى والعزوم، والطيب كايد وحزات المواقف محك. أحد على طرف سبب ما عاد يقدر يقوم، واحد لو تسكر الدنيا بوجهها ضحك، واحد يعشمك وتحسب عزوم جزوم. لا جيت سراك في حكيه ولا سرحك، شيخ المراكي جميل الهرج ذيب العلوم. اما خسرت بجلوسك معه ما ربحك. طلبت الاثنين في مكتب بنفس اللزوم، لقيت ما يزعلك منهم وما يفرحك. واحد يخلي لزومك صعب فوق النجوم، وواحد قبل لا تبدي لازمك ينطحك. ابشر وحاضر ويوم تجيني يا عز يوم، وش لازمك يا رفيقي طال عمرك تحك تفداه. خبطة صدور الحايصين رخوم، ما هو بواقف معك لكن لا يطرحك، ولا انت لولا انك ضعيف ومن روس قوم. والله لشهر على فعلك معي وافضحك، ترى الكراسي لو تطول بها ما تدوم. لا جاء مكانك رجل خلى البشر تمدحك، خلك بشوش الوجه للناس وانت مخدوم، بدال ما يصلك منهم حكي يجرحك.